ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. راجعلكم النهارده في فيديو جديد، وهنعمل مع بعض كده وصفه كده النهارده في الفرن. نجرب بقى الفرن بعد ما صلحناه. الناس اللي تابعتني الفيديو اللي فات عارفين الفرن كان عندي بايظ وكده، فقلت يلا نجرب فيه حاجه كده ونشوفه اتصلح كويس ولا لا. طبعا الفيديو اللي فات جالي تعليقات كتيره قوي ان فعلا لما بنيجي نشغل الفرن المفاتيح بتاعه البوتاجاز بتسخن بدرجه جامده قوي بحيث ان انت متقدريش حتى تمسكيها، فلازم نعالج الموضوع دوت. اول حاجه لو عندك الصاجه اللي بتبقى جايه في الفرن ديت، ممكن تحطيها عازل بين الفرن وبين المفاتيح. حاجه كمان لو عندك السير بتاع الفرن مقطوع او مش موجود خالص، لازم السير ده يبقى موجود، سير كاوتش كده. في ناس كتير بتعاني ان هو بيبقى مقطوع او اساسا يعني ايه اتقطع منهم وشالوه مش موجود خالص، فده بيخلي الحراره تتسرب للمفاتيح. فلازم نخلي بالنا من الحاجات ديت، حاجات بسيطه بس مهمه جدا، ان احنا نحط الصاجه ما بين الفرن وما بين المفاتيح. الحاجة التانية ان احنا نخلي السير دوت دايما سليم، ولو مقطوع او كده نغيره ونجيب واحد بداله، ده بيمنع تسريب الحرارة. ممكن كمان ان انت تحطي فوطة كده تبقى عازل ما بين المفاتيح وما بين الفرن، عشان الحاجات دي بتأثر على المفاتيح وبتبوظها، وزي ما انتم شايفين يعني بتعطلنا، واحنا في غنى عن كل الحاجات دي. يلا بقى نخش على الوصفة بتاعتنا. زي ما انتم شايفين انا سلقت البطاطس، وطبعا كنت حاطه لها شوية ملح. طبعا انا حبيت ان انا اسلقها بقشرها، بصراحة غسلتها كويس. اضافة كده معلقة من الملح للبطاطس وهي بتتسلق، بتساعد ان القشرة تنفصل بسرعة كده عن البطاطس، متبقاش لازقة فيها، سهل تقشيرها. زي ما انتم شايفين بتتقشر معايا بكل سهولة كده. طبعا ممكن ان احنا نقشرها قبل ما نسلقها وفي شوية مية كده صغيرين، وبعد كده برضو بتتهرس عادي. بس انا بصراحة بستسهل الطريقة ديت، بغسلها كويس وبحطها في مية مغلية مع شوية ملح، وبعد كده ما بتتسلق بدخل فيها سكينة كده، بحس ان قلبها خلاص استوى من جوه، ببتدي ان انا اقشرها كده وهي لسه سخنة. خلاص كده خلصتها اهوت. هبتدي بقى احط عليها كده شوية زبدة وشوية لبن، احط كمية لبن كده كويسة، وشوية ملح، وحبة فلفل اسود. بس كده، انا بحطلهاش حاجات كتير يعني. هبتدي اجيب الهراسة بتاعتي واهرسها كويس. طبعا زي ما انتم شايفين هي لسه بتطلع بخار كده، يعني هي لسه دافية، بتبقى اسهل في هرسها بصراحة. وزي ما قلتلكوا لو في حد حابب ان هو يقشرها الاول بعد كده يسلقها بشوية مية صغيرين بتبقى حلوة برضو، لكن انا بقول الطريقة دي حلوة برضو لان هي ما بتخليش البطاطس تبشنن كده وتبقى يعني طرية زيادة عن اللزوم، لا بتبقى ماسكة نفسها. احنا بنطريها بقى بعد كده باللبن وبالزبدة. هضيف تاني شوية لبن كده صغيرين. خلاص كده زي ما انتم شايفين هي تعتبر جاهزة معايا. وطبعا كنت معصجة لحمة مفرومة، شفتوها طبعا في اول الفيديو. هجيب كده صينية، اي صينية عندك، تدهنيها كده معلقة من السمنة. بحب احط لها كمان رشة من البقسماط المطحون دوت، بتديها طبقة كده خفيفة مقرمشة من تحت. بعد كده هحط طبقة من البطاطس، ويفضل ان هي تكون طبقة رفيعة عشان ما تبقاش تخينة قوي. هوزع كده البطاطس بتاعتي على كل الصينية. وهي ابتدي افردها كده بالراحة، عشان كمان طبقة البقسماط ما تجيش معايا وانا بفرد، تتنها ثابتة تحت. شايفين سمك البطاطس هنا يعني طرية كده وحلوة. يا ريت ما نطرهاش قوي ولا نخليها ناشفة قوي. عايزه اقول لكم الوصفه دي جميله قوي في العزومات، يعني لو عندك ضيف او كده يعني وعملتها له بصراحه بتبقى حلوه قوي وبتبقى طعمها لذيذ كده. بتبقى كمان سهل في اكلها، الكبار والصغيرين بيحبوها، يعني بالذات مثلا ايه لو عندك ناس كبيره في السن او اطفال او كده. بتبقى سهل في اكلها بصراحه. بصراحه انا من عشاق اي اكل بيدخل الفرن، يعني ممكن مكرونه بشاميل، نجريسكو، البطاطس البيوريه، الرقاق، الجلاش، اي حاجه بتدخل الفرن انا بحبها بصراحه. هنا طبعا جبت اللحمه المفرومه اللي كنت معصجاها، كنت حاطه لها بصله كده وشوحتهم مع بعض. طبعا ما حطيت لهمش توابل كتير، هما شويه ملح وشويه فلفل اسود. حطيت كده الكميه اللي معايا، دول تقريبا كانوا طبق كده يعني نص كيلو. وزعتها برضو كده.
هبتدي بقى احط طبقة على الوش، ببططها كده على ايدي شوية، وبعد كده بفردها كده اسهل، عشان لو جيتي تحطيها على اللحمة المفرومة على طول ممكن تلزق في اللحمة المفرومة، متعرفيش برضو ايه يعني تفصليها عنها. ممكن برضو لو حطيته شوية جبنة موتزاريلا بتبقى حلوة قوي. بس دي يعني ايه الوصفة الكلاسيكية القديمة اللي زي كانوا بيعملوها زمان على طول. طبعا ممكن تضيفي لها بيضة او حاجة في النص برضو بتبقى حلوة، او على الوش ممكن برضو تديها كده تضربي لها بيضة وتدهني بيها وشها، بتديها لون برضو حلو. بايدي بقى كده هبتدي ان انا ايه اسد اي فراغات باينة، احاول اسوي وشها خالص بحيث ان يبقى شكله منتظم كده، مبقاش حتة مثلا اعلى من حتة، كله سوا واحد. لو فاضل برضو شوية بطاطس هحاول ان انا ايه اسد بيهم الحتة ديت كده. خلاص كان عندي بقى قشطة، انا بحوش القشطة كده في علبة في الفريزر، فقلت هحط على وشها شوية قشطة كده بيدوها لون حلو برضو. طبعا زي ما انتم شايفين هي كانت في الفريزر فمتجمدة شوية، لو عندكم مثلا وش اللبن ولا حاجة ممكن تحطوه عليها. بس كده كفاية، مش هحط اكتر من كده. احاول ان انا اوزعها شوية. بعد كده برضو معايا شوية من البقسماط المطحون، هحط برضو شوية على وشها، برضو بتديها قرمشة حلوة. خلاص كده هي جاهزة معايا، هدخلها الفرن، هحطها شوية تحت خالص في الرف التحتاني. يلا بينا بقى نروح على البوتاجاز ونولع الفرن ونجرب الفرن بتاعنا بعد ما اتصلح. حطيتها كده على الرف التحتاني خالص، شغلت لها من تحت بس، هسيبها كده لمدة نص ساعة. بعد كده احس ان هي خلاص دخلتها تحت الشواية شوية، طبعا خدت لون القشطة اهيت زي ما انتم شايفين على الوش ادتها لون حلو. بعد كده جبت عود خضرة كده بقدونس او كزبرة، حطيته كده برضو يكسر اللون شوية. وكان عندي برضو طماطم فقلت اعمل وردة كده تديها برضو شكل حلو. وبكده تكون الصينية بتاعتي خلصت. يلا نقطع حتة كده مع بعض ونشوفها ازاي طرية من جوه وجميلة. نجيب سكينة كده وحاول ان نقطع جزء كده. عايزة اقول لكم ريحتها تحفة وطعمها كان جميل جدا وطرية قوي من جوه. هجيب حاجة كده نطلع بيها. عايزة اقول لكم كمان واخدة لون من تحت حلو قوي، شايفين طبعا لسه سخنة. هي بصراحة الوصفة دي بتتاكل وهي سخنة كده بتبقى لذيذة قوي. شايفين اللون من تحت واخدة لون حلو برضو. بشكركم جدا على حسن متابعتكم ليا، متنسوش تدعموني باللايك والسبسكرايب. شكرا لكم، سلام.